تنقول لكم المتتبعين غير دعيو معايا نروح، لان الدعوات ديالكم راها توصلني توقف معايا. شكرا لكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا تبارطاجا باش يشوفوه كاع الناس ويدعيو معايا كاع، واخا ما يكونوش كيتبعوني غيدعيو معايا، لان الدعوة ديالهم غتكون غتوقف معايا توصلني. شكرا لكم يا احلى ناس، يا احلى متتبعين اللي كتبغيوني وكتحماقوا عليا وكتبغيوني، انا عارفاكم كتبغيوني. السلام عليكم متتبعين دائمين الحيانيه، كي لاباس عليكم؟ بخير هانيين، عواشركم مبروك وانتم باش بغيتو ان شاء الله يا ربي امين. كما كتعرفوا امينه الحيانيه دائما كتجيكم بالجديد، دائما كتجيكم اغاني جديدة، وراه الاغاني راكم عارفين ديال الزمن الجميل اللي خرجت امينه الحيانيه غنية عن التعريف. دابا باش تعرفوا علاش تعطلت عليكم، كاين الناس اللي عارفيني اللي ما كيتصلوا بيا، اللي عارفيني بالحالة ديالي، كاين الناس اللي ما عارفينش الحالة ديالي، ولكن راه جيت في الفيديو هذا باش نوضح للناس شنو هي الحالة ديالي، الحالة الصحية ديالي، مال امينه الحيانيه علاش ما بقاش كدير جديد، ما بقاش كتحط الجديد. امينه الحيانيه هذه 8 ايام وانا كنمر بظروف هي ما تبغيهاش العدوك، ما تبغيش هادشي هذا العدوك. هذه 8 ايام لحد 8 ايام كنت ناعسه صحة سلام، اللي يطلب صحته، كنت ناعسه صحة سلام، ما نضت لقيت فمي عوج، لساني ما كنقدش نهضر، يديا ورجليا الا ما شدنيش واحد من مورايا واحد من قدامي ما نوقفش، الا ما داونيش حاشاكم الطواليط ما نمشيش، الا ما وقفونيش ما نوقفش، الا ما وقفونيش ولادي ما نوقفش. الحمد لله على المعطى الله، الا كانت عند الله الحمد لله، كانت عند العبد الله ياخذ حقي. انا ما كان عندي حتى واحد، انا اصلا دائما معروفة عند العالم، معروفة بالابتسامه ديالي ومعروفة بالضحكه ديالي، معروفة بهضره زوينة، ما عمرني خرجت عن طوعي او ولا شي حاجة، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد. هذا هو علاش جيت باش نوضح للناس متتبعين امينه الحيانيه اللي فقدوا الجديد ديالي. كنتمنى من المتتبعين يدعيو معايا دعوه، كنطمن تكون حتى حاجة، غير دعيو انا قال لكم معايا في هاد العواشر باش نعين مع وليداتي، باش نرجع لكم دائما ترجع امينه الحيانيه بالضحكه ديالها والابتسامة ديالها، حيت شنو كتعرفوا عليا حتى حاجة، كتعرفوني غير ضحكه، كتعرفوني غير كنضحك وكنشطكم صافي، كتعرفوش الواقع الحقيقة ديالي، ما عارفينش شنو هي الداخل ديال امينه الحيانيه، الظروف الصحية شنو هي امينه الحيانيه، علاش انا ما بقيتش كنبان لا في لايفات ولا فيديوهات، شنو هو الصحة اللي خاطر الصحة حتى شي واحد اللي يطلب صحته، ما يطلب حتى شي حاجة، ما حتى حاجة ما كتعوض الصحة. انا هذه 8 ايام حتى حاجة ما عوضاتني. كنشكر وليداتي اللي واقفين معايا، امي حدايا مسكينه ما كتمشيش لدارها ليل ونهار معاي، كنشكر جند الخفاء اللي دائما كيغنيو معايا مساكن، حتى هما دائما كيعاونوني بالغنيه، وحده منهم دائما كيجيوني كومونتيرات عليها كيقولوا لي واحد الصوت اللي كيرد عليك زوين بزاف، اللي هي كنشكرها بزاف، ما كتخرجش ما كتمشيش من عندي لا ليل ولا نهار، جالسة معايا ما كتمشيش لدارها، كتهزاني، كنشكرها بزاف، كدوش لي تبدل لي حوايجي، كنشكرها بزاف. كنشكر المتتبعين اللي عارفين الحالة ديالي، اللي كلهم كاتبين لي كومونتيرات زوينة، واللي ناس داخلين عندي الخاص كيعيطوا لي كل نهار، كيصبحوا عليا ويمسيو عليا ويدعيو معايا. كنشكر الجالية المغربية، كنشكر منهم حنان ايطاليا، كنشكر فتيحه كريطه مواد مليل، تحياتي الناس مواد مليل اللي في ايطاليا، كنشكر ليلى اسبانيا، مجدولين اسبانيا، كنشكر كاع المتتبعين ديالي من الجالية المغربية، كنشكر المتتبعين ديالي من المغرب من طنجه للكويره، كنشكر محمد تحمام ياك. ياك. كنشكر مروان قنصره، كنشكر كاع الناس اللي متبعين امينه الحيانيه، المتتبعين ديالي من طنجه للكويره، المتتبعين ديالي من انحاء العالم، الدول العربيه. كنشكر وليداتي اللي معاونيني ومسانديني. ولدي راه لاح لكم فيديو، راكم شفتوه، هو هذا الوليد ديالي الصغير، الله يرضي عليه، دعيو معاه ينجحوا ربي في الحياه. وليداتي اللي هازيني، كيهزوني يهزوني من بيت لبيت، يبدلوا لي حوايجي ويوكلوني ويخرجوني. وكنشكر الناس اللي جاو عندي، المتتبعين ديالي من المغرب. كنشكر نسرين اللي جاوت، خواتاتها كلهم جاو عندي، والكروميات. الناس اليوتيوب. الناس اليوتيوب كلهم جاو عندي، كنشكرهم، تحياتي ليهم. كنشكر الناس اللي ما قدوش يجيو عندي، ولكن واخا ما جاوش عندي برجليهم، الدعوات ديالهم وكيعيطوا لي في التليفون، شكرا لهم، كنشكركم، تحياتي لكم. دعيو معايا نروح نرتاح ونجيكم وتولي لكم امينه الحيانيه بالجديد ديالها وتولي لكم الاغنية جديده. شكرا لكم يا احلى ناس ويا اغلى متتبعين ديالي واللي واقفين معايا بالدعوات ديالكم وصلتني، الحمد لله. كل واحد اللي قال لي شي حاجة كنديرها، اللي قدتي على شي حاجة وعارف شي حاجة كيفيدني بها، كل واحد فادني باي حاجه. فادوني ناس وجابوا لي راقيا وجاو عندي الدار، وكاين اللي داني عند راقيا، الحمد لله مشيت عند راقيا، الله يكثر خير من خيركم، وقفوا معايا الحمد لله، اللهم لك الحمد. وكنشكر رحمه من جنود خفاء اللي حتى هي كتغني معايا، اللي مشات مسكينه وقفت معايا في المركب اول نهار، حسابني راه ال tension هو اللي لعب عليا، وقفت معايا في المركب. تحياتي للناس اللي المركب، تحياتي للاطباء اللي وقفوا معايا واللي صراحة وقفوا معايا وقفه ديال بصح، اللي ساندوني، الحمد لله. وكنشكر كاع الناس اللي كيجيو عندي واقفين معايا كل نهار، الحمد لله والشكر لله. هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى، الا كان هادشي من عند الله الحمد لله، ولا كان من عند العبد الله ياخذ الحق. هادشي اللي غادي نقول، انا ما كنأذي حتى واحد، دائما كنبتسم في وجه الناس، دائما كنهضر على الناس بالهضره زوينة، كنهضر بالخير، ما كنهضرش شي حاجة خايبة، الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا علاش مربي على الاصول، على التربية وعلى الاخلاق، هذا علاش تربيت، الحمد لله، اللهم لك الحمد. المتتبعين الامينة الحيانيه، كنطلب منكم هي الدعوات في هاد العواشر، نعيد مع وليداتي حتى انا. مولفه كنغسل، انا اللي كنغسل الدوار، انا اللي كنقابل الولاد. دابا الا ما روحتش كنتمنى نقول لكم المتتبعين غير دعيو معايا نروح، لان الدعوات ديالكم راها توصلني، هي توقف معايا. شكرا لكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا تبارطاجا باش يشوفوه كاع الناس ويدعيو معايا، كاع واخا ما يكونوش كيتبعوني غيدعيو معايا، لان الدعوة ديالهم غتكون غتوقف معايا توصلني. شكرا لكم يا احلى ناس، يا احلى متتبعين اللي كتبغيوني وكتحماقوا عليا وكتبغيوني. انا عارفاكم كتبغيوني بالفيديوهات اللي كنغني لكم، ولكن عارفاكم هذا الفيديو هذا غتبغيوه لان غتهزوا معايا الهم ديالي وغتهزوا هاد المرض، الطيحه ديالي انا اللي طحت، الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله. انا ما قنطاناش ماشي اللي عطاه ليا الله، الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. تحياتي لكم، تحياتي لكم متتبعين ديالي، وعواشركم بركة. تعيدوا وتعاودوا مع وليد، اي واحد يعيد مع وليداتو ويعيد بالصحيحه ديالو يا ربي، امين.